إله إلا الله ولا نعبد إلا الله والحسن مخلصين له الدين وكره الكافرين. الصلاة على الأموات والطفل يرحمكم الله. الله أكبر. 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 السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا احتمال يجينا بنية. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على إبراهيم وعلى آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. صلى الله على نبينا محمد صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد یا اللہ یا رب العالمین تمام مسلمانوں کو اس پیاری مسجد نبوی شریف میں نمازیں ادا کرنے کی توفیق عطا فرما نصیب فرما سب کلمہ گو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھنے والوں کو مدینہ شریف کی حاضری نصیب فرما مکہ شریف کا حج عمرہ کرنا نصیب فرما اللہ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما سب کی مشکلیں آسان فرما سب کو خوشحال کر کے اپنی عبادت میں لگا دیجیے اللہ جی اللہ جی سب آپ کی عبادت میں لگ جائیں اور آپ کے پیارے نبی جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے طریقے کے مطابق اللہ جی آپ کی عبادت کریں